السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هسه نكمل التكملة مع الاكس راي، ولكن هسه رح نتكلم عن البونز جوينتس والجوينتس والفراكتشرز. الفراكتشرز بطبيعة حالها كدايجنوسيس تعتبر كسبوت دايجنوسيس بالراديولوجي، يعني دائما بنشوف فراكتشر هذا نحلف عليه انه هذا الفراكتشر فلان فراكتشر، مثلا كوليس، مثلا سميث فراكتشر، مثلا بارتنز فراكتشر. فاذا ما راح ندخل بتفاصيل بالفراكتشرز، تفاصيل مثل ما دخلنا بالتشست انه وي ديسكرايب ذا فراكتشر. لا، احنا فقط نوصف الاسم مال الفراكتشر، والمطلوب من عندنا بالامتحان انه نكتب اسم الفراكتشر بصورة صحيحة كسبيلينج، لان اي غلط باي حرف راح تصفر المحطة. او لتفادي هذا الشيء نقدر انه نوصف الكسر، مثلا نقول ترانسفيرس فراكتشر، سمبل او كومينيوتد، اوبن فراكتشر، هيك وصف كامل للفراكتشر، او بكل بساطة نحفظ اسمه ولكن بسبيل صحيح لازم. هسه مثلا نبدي هنا. ايضا رح نتكلم عن البون ليجنز اللي هي الوصف مالتها تقريبا نفس الشيء، مثل ما تكلمنا بالجست. هم نتكلم عن مارجن، نتكلم عن هوموجينيسيتي مالتها، نتكلم عن الريجولاريتي اوف مارجن، نتكلم عن فشي يسموه بالسبيروستير رياكشن، نتكلم عن كورتيكال ثيكنينج، نتكلم عن ترابيكيوليشن. هاي الشغلات كلها لازم نوصفها في حال وجدناها، او في حال ما وجدناها نقول there is no something. نبدي هسه. هذني طبعا ايضا راح نتكلم عن السلايدات اللي موجوده فقط عندنا بالستيشنز الموجوده اللي عرضناها الدكتور فقط، ولا هي الفراكتشرات هي ايضا اكو الاف من الصور بالجوجل بالتكست بوكس، ولكن مثل ما اتفقت بالبدايه وياكم انه راح اعرض فقط السلايدات اللي موجوده اللي شوفناها الدكتور. هنا طبعا هذا showing هذا اكس راي، اي طبعا anterior and lateral view. دائما بالكسور يطلبون اكثر من فيو، وهذه هي الرول تعتبر من الرول اوف two view, two side, two occasions, two joints, two brains. هذه شغلات هي تنطوي ضمن الرول اوف two. اذا هنا نشوف دائما two views، دائما بالفراكشرز نشوف الفيلم يجيني باكثر من فيو. هنا نشوف كيف foreign body، إذا هنا we describe it as a foreign body ونذكر اللوكيشن مالته. هاي أيضا هنا نشوف الليجن، هذا الليجن هذا الليجن أيضا نقدر نوصفه منعوفه بهيج فيلم، ولكن هذا يعتبر benign ليجن، موجود عند 18 إلى 20% من people، يعني من الكوميونيتي. هذا يسموه بالNOF non ossifying fibroma. يعني إذا أخذنا 100 شخص من أي مكان، تقريبا 18 إلى 20 واحد من هذول راح نلقى عندهم هذا الانسيدنتال فايندينج، ننتقل. هنا عندنا هذا فد فيو خاص حتى نشوف يشوفنا هذا الكالكينيوم، وبيفد بروتروجن من الكالكينيوم، بيفد فشي طالع من الكالكينيوم مننا بايلاترال. زين، هذا يسموه بالكالكينيال سبار. شنو هذا البرزنتيشن مات؟ دائما ما يكون هذا السبار البرزنتيشن مات يكون دائما بين، وهذا البين مو بسبب انه دا يضغط لي على فد مكان معين، وانما بسبب الفاشيايتس. يسوي لي فاشيايتس هنا، دا يسوي انفلاميشن اوف ذا فاشيا هنا الكومبارتمنت، بالتالي دا يسوي لي هذا البين اللي البيشنت will be presented راح يطلع عندهم عند البيشنت. دائما يجي البيشنت يقول عندي ألم بالكعب مالتي، عندي بسمار برجلي. هذا من نيجي ناخذ الاكس راي يطلع عندي هذا الشكل. هذا نشوف هذا هيب، طبعا هيب فيو، هذا هيب or pelvic x-ray showing both femori showing both femora. هذا نشوف أكفد fracture، وأعتقد هذا الفراكتشر يعني very likely to be pathologic، لأن نشوف إن البون is slightly destructed or يعني مأكول البون، إن أنا وصار عندي فد fracture. الفراكتشرات مال هيب تقسم إلى نوعين، intracapsular and extracapsular. الانترا كابسولار بها 3 انواع، بها السب كابيتال اللي هو هنا مباشرة ونجعل هذا البون ما بشيء، سب كابيتال اللي يكون بهالطريقة من هنا بالضبط، سب كابيتال يعني تحت الهيد مال فيمر، او ترانس سيرفايكال، هاي يكون ترانس سيرفايكال، او بيزي سيرفايكال، هذا بيزي سيرفايكال. هذا بالنسبة للانترا كابسولار. عندنا ايضا الانتيتي الاخرى هي الاكسترا كابسولار، يعني اكسترا ارتيكولار. عندنا شنو هذا؟
يكون هنا اول واحد منهم يسموه بالانترتراكانتريك، وعندنا هنا السب تراكانتريك. هنا بهالحالة هذا الفراكتشر هو ترانسسيرفايكال. هنا ترانسسيرفايكال fracture of the left femur left femur. اوكي. هنا عندنا هذا ايش نشوف، نكبرها. هنا بهذا الفيو قاعد نشوف انه الهب ما قاعد بمكانه، ما قاعد بالاستابيلوم، وانما صاعد لي فوق. هاي فتحة يسموها بالديسبليجيا، يسموها بالدي دي اتش. دي دي اتش هي Developmental Dysplasia of Hips. Developmental Dysplasia of Hips. هذول شنو؟ هذول اثناء الولادة مثلا كانت سيزاريان يعني العفو normal vaginal delivery، من يصير traction، فمن يسحبون الطفل فراح يصير displacement of the head of femur from its place، بالتالي راح لما ينعاف ما ينترك، ولما ما يكتشف بالطفل بعد فترة لما يكبر الطفل راح يجيني بهالشكل، انه هذا الهيد اوف فيمر both of them صعدت لي فوق ولاحم لي فوق هنا مسوي articulation، وبالتالي يجيني بابنورمال جيت. من هاي الحالة يسموها بالدي دي اتش. هنا بهالحالة عندي شنو؟ هنا عندي fracture dislocation. دائما في بعض الأحيان أنا ما ألقي فقط fracture بالبون، قد ألقي fracture و dislocation بنفس الوقت، فنسميه fracture dislocation. لأن هنا هذا يسموه بالanterior fracture dislocation of the humerus. هنا نشوف هذا الفراكتشر شلون صار من هنا، هذا dislocated from its place. هاي هنا نشوف pelvic foreign body bullet injury هنا صايرة. هنا شنو عندي هنا؟ هذا عندنا scaphoid fracture. هذا فد common very common fracture. بالمناسبة scaphoid fracture هاي الcarpal bones. هاي الcarpal bones أي واحد منهم قد ينكسر، ولكن نسبة اللي البون من هذا الثمان بونز اللي أكثر يتعرض لأكثر incidence of fracture هو السكافويد بنسبة 90%، والباقي السبع carpal bones بنسبة 10%. إذا هنا هو السكافويد fracture. هذا هو السكافويد بون، يسموه العظم الزورقي، ب 3 parts، ولكن ما مطلوبة هاي فقط بالكسور، ولكن المعلومة بالويست بالبروكسيمال اند وبالديستال اند، ويسموه ايضا بالديستال اند، احيانا يسموه بالتوبركل حسب مكان الفراكتشر مالته ينطي الاسم مال الفراكتشر. مثلا هذا fracture of the waist، هذا fracture of distal pore or tubercle، هذا fracture of proximal pore، ولكن يكفي نقول scaphoid fracture. من المشاكل اللي تصير بالسكافويد fracture انه قد يصير ب AVN avascular necrosis. ليش؟ لان الارتري مالته يعتبر بفد configuration خاص انه يجي هيجي ويرجع مرة ثانية. اذن اللي most affected part اللي حيصير ب AVN الافاسكولار necrosis هو البروكسيمال، لان الارتري اجاني بهالطريقة وقد ذالي الديستال بعدين رجع على البروكسيمال، بعكس الباقين، بعكس الكونفيجريشن اوف another arteries اللي يغذي البروكسيمال بعدين الديستال. لا هنا فاحنا قد نتوقع انه الافاسكولار نيكروسيس دي يصير بالديستال والبروكسيمال از انتاكت، ولكن بالعكس حسب الكونفيجريشن مال الارتري صار عندي هنا البروكسيمال هو الافكتد other than the distal. هذا هنا another scaphoid fracture مثل ما نشوف هنا اوضح، هنا 2 views. هذا هو scaphoid fracture. هنا ايضا نشوف fracture بال L2. هذا spondylolysis، يسموه بالspondylolysis. هذا fracture اللي يصير عندي في stress fracture. هاي normal، ولكن هنا نشوف فد normal. هنا في شيء يسموه بالnormal anatomical variation. هذا normal view مال knee joint، بس هنا نشوف فد bone lying posterior، هذا يسموه بالفابيلا. هذا normal to be found incidentally for the anatomical variation. هنا نشوف fracture of شنو of base
of first metacarpal، هذا يسموه بالبنت fracture. هذا هو البنت fracture، هنا أيضا واضح. هذا هو البنت fracture، هو الفراكشر in the base of first metacarpal. هذا mandibular angle fracture، هذا الفراكشر كلش واضح هنا، نمشي عليهم بسرعة. قلنا سبوت داك هنا من scaphoid fracture من بالويست. هنا هاي كلش حلوة الصورة. هنا تقدرون تشوفون شلون هذا طبعا child، شلون عرفنا انه child. نشوف الفيزال بليت او growth plate كل it's not fused, not completely fused، فنعرف ان هنا this is a child. هذا spondylolisthesis. شنو الفرق بين spondylolysis شنو الفرق بين spondylolysis and spondylolisthesis. سبونديلو أول شيء أول شيء هنا ثلاثة. أول واحد هو شنو؟ أولا ما عندي. نرجع نعيدهم مرة أخرى. أول واحد هو سبونديلوسيس، ثاني واحد هو السبونديلايسيس، ثالث واحد هو السبونديلوليثسيس. أول واحد هو السبونديلوسيس اللي هو يصير OA changes، يعني يسموه بالعربي بالسوفان، وبيفد كرايتيريا OA changes موجودة بالمحاضرات. هذا في الترم يطلقوه على اللي هو السبونديلوسيس على OA changes اللي تصير بالفرتبرا، ما يسموها OA changes، يسموها بالسبونديلوسيس. سبونديلولايسيس شنو؟ لما يصير عندي فد ستريس فراكتشر. هسه اكو صور راح تطلع لي انه يصير عندي فد فراكتشر بالنيورال ارش وبالترانسفيرس بروسيس ايضا بالفرتبرال بودي، فد فراكتشر يسموه بالستريس فراكتشر as a result of micro trauma. بينما السبونديلوليستيسيس اللي هو هاي الصورة هسه نشوفها قدامنا، انه لو نجر خط على هاي الكيرفتشر اللي مسويت لي اياها الفرتبرا، نشوف هاي الفرتبرا طالعة عن هذا الخط، هاي الفرتبرا طالعة عن هذا الخط، فهذا يسموه بالسبونديلوليستيسيس. لو نجي نلاحظ نشوف الشيء الغريب اللي في الصورة انه الفيفث metatarsal bone is absent او distracted. هذا يسموه بالتشاركوت joint. يصير هذا اكثر شيء بالدي ام. هنا صار جانجرين طبعا. هنا نشوف اكو سبوت مع الالسر. هذا هنا صار جانجرين، فهذا مأكول البون كله، والمين كوز اوف ذات از دي ام اكيد. هذا شنو؟ هذا fracture of the base of fibula. لا يخضع هذا الويبرز كلاسيفيكيشن، اعتقد انه يكون تايب 2. هذه الصورة مهمة. هذا الهيب هنا بدي اشوف اكو شيء يسموه هذا بهالمنطقة الرايت ما بيه شيء، لما اشوف هذا الليفت شلون ريجولار مارجن، الكونتور مالته شلون سكليروتي كونتور. هاي typical for avascular necrosis. نشوف اكو soft tissue swelling surrounding this joint. هذا هو avascular necrosis اللي بيفد اللي بيه ثلاث خواص رئيسية. أول وحدة joint space is preserved. هذا joint space in the weight bearing areas is preserved. هاي النقطة الأولى. النقطة الثانية irregular contour. بعد لو قارن الكونتور مال head of femur والacetabular between right and left نشوف إنه هذا is irregular as compared with this one. بعد يصير عندي soft tissue swelling. بالاوستيوارثرايتس نفس الكرايتيريا بالضبط، نفس هذا نشوفه، ولكن بالإضافة لهذا الشيء نشوف إنه صار narrowing بالjoint space. إذا الفرق الوحيد بين OA والAVN إنه narrowing بالjoint space اللي يصير بالOA وما يصير بالAVN على شرط بالjoint bearing areas. هذا هنا fracture
وين الفراكشر هنا؟ هذا الفراكشر هنا بال distal end of radius. اوكي هذا هو السبونديلولايسيس اللي حكينا عليه. نشوف هنا الفراكشر شلون ممتد بصورة واضحة جدا، شلون الفراكشر ممتد بصورة أو بشكل واضح جدا. هنا هذا هو الفراكشر بالألوان. هذا هو سبونديلولايسيس. هنا fracture of head of femur. هذا basic cervical classification مالته intracapsular. هذا هنا نشوف complete destruction of hemipelvis. هنا أكيد هذا signs of metastasis، يعني هنا صار عندي فد tumor and metastasized and progressively وفد severely metastasized to this hemipelvis and it's destroyed. هنا نشوف أيضا لو نلاحظ البون density نشوفها مخربطة، البون density اكو patches. هذا أيضا هو signs of metastasis. ماشي نشوف ماكو شيء هنا، لا أشوف شيء هنا، لا هذا هنا ما واضح كلش، ولكن هذا هو كوليس فراكشر. الكوليس فراكشر يكون بخاصية انه شو يكون، هو transverse fracture of distal end of radius. هذا transverse fracture of distal end of radius with شنو with dorsal angulation. هذا اللي نشوف هنا، نشوف dorsal angulation. هذا كوليس فراكشر. هنا أوضح نشوف هنا باللاترال فيو dorsal angulation اللي هو axial smooth يكون volar angulation. هذا بارتنس فراكشر كلش واضح مبين. هذا intracapsular فراكشر. هذا هو البارتنس فراكشر، هم يعني بي فولر. هذا طبعا فولر وبي دورسال او ريفرس، يسموه ايضا بالريفرس بارتنس فراكشر. هذا هنا فراكشر وين؟ بالبيز of the fifth metacarpal، يسموه بالجونز فراكشر. هذا patellar fracture. هذا هنا trans cervical trans trochanteric أو بالأحرى sorry intertrochanteric fracture of left hip of left femur. هذا يسموه بالليس فرانك fracture dislocation. شنو هذا الليس فرانك fracture؟ نشوف هذا السبيس، هذا السبيس لازم يكون بامتداد هذا السبيس، يعني هذا السبيس لازم يكون هنا بحيث يمتد ويشكل سبيس واحد كامل. هنا نشوف صار سبلكسيشن او زحفات، او هذا زاحف يعني laterally، بالتالي هذا continuity مفقودة. هذا يسموه بالليس فرانك fracture dislocation. هذا طبعا comminuted fracture of the hip, very likely to be basis subtrochanteric or intertrochanteric. This is normal. هذا قلنا Bennett fracture. هذا هنا Bennett fracture base of first metacarpal، يعني واضح جدا. هذا هنا في كلش typical feature of شنو of dish. هذا زي يسموه بالدش اللي هو diffused idiopathic skeletal hyperostosis. diffused idiopathic skeletal hyperostosis. لما نشوف هيك feature أو هيك sign يسموه بالkissing osteophyte أو bridging osteophyte. هنا طالع من هالvertebral osteophyte، من هالvertebral osteophyte كلش واحد. هنا همينه واحد طالع، هذا kissing osteophyte. هذه هي signs of dish.
بالمناسبة الأوستيوأرثرايتس قد يطلع لي أيضا أو سبندلوس قد يطلع لي هذا الأوستيوفايت، ولكن يصير نروينج بالجوينت سبيس. هنا أنا بديش ما يصير نروينج بالجوينت سبيس. هذا هنا أوستيوأرثرايتس قلنا نفس الكرايتيريا، هم irregularity as compared to this regular margin، ولكن هنا joint space رايح. هذا it is definitely osteoarthritis بالإضافة للجوينت إلى السوفت تيشو swelling اللي صار عندي. هذا الشيء نكون خلصنا البون. إن شاء الله بالفيديو الأخير راح نتكلم عن باقي الأشياء بالراديولوجي. شكرا جزيلا.